تكور، اما مش بال niveau اللي تحب عليه انت، مش بال rythme تحب عليه انت. donc ومع الاجواء في الاستاد وقتها ما طحنا لل deux ومازال عام يعني مع ستاد في ال deux، الاجواء ما تشجعش. قلت لهم يعني خلينا ما حبيش تلعب في ال deux. bien sûr ما حبيتش نلعب في ال deux. قلت لهم يعني خلينا نتفرقوا بالمعروف، و en plus انا يعني حتى ساقي ما عادش تسمح لي باش نكور، ويعني كانت هكاك وفات في لحظه، يعني ولا غالب.